Thank you so much for watching our video. Please do not forget to like, comment, share and subscribe to Reality of Islam. ROI की स्पीचेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। إن شاء الله من تطهير البيت. جزاكم الله خير. شكرا. نفس ما يأثر على القماش، ما في مشكلة. سنه معقد. اي معقد. والله فرصة تلمعونه. والله فرصة الآن الصيام طعم اللي قبل رمضان الدنيا. الرئيس العام يشارك في عملية تطهير بيت الله الحرام. مع تكثيف ومضاعفة الجهود